أضحى مبارك وكل عام وأنتم بألف خير، وإن شاء الله سوريا والحسكة تضل بألف خير وقائدنا بخير يا رب. أضحى مبارك، كل عام وأنتم بألف خير، ينعاد علينا وعليكم بالصحة والعافية يا رب، وإن شاء الله سوريا تضل معمورة. أمنياتي طبعا كل عام وأنتم بخير، وإن شاء الله البلد كلها بخير ويعم السلام على الجميع، والله يفتحها على البشر جميعا إن شاء الله. أمنياتي أن نتحقق السلام وترجع سوريا مثل ما كانت. كل عام وأنتم بخير، وإن شاء الله العيد الجاي تكون سوريا بخير والبلد عمرانة إن شاء الله. كل عام وأنتم بخير، وينعاد علينا على الوطن وعلى الأهالي جميعا بالخير والصحة والعافية. كل عام سوريا بخير وبلدنا إن شاء الله يضل بخير.